Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Today lesson number 2 حروف مركبات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ألف لام ألف با ألف لام ألف لام لام ألف لام حا لام حا لام ألف با لام با كاف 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 با كاف با كاف ألف كاف ألف با كاف تا تا كاف ثا با تا ثا نون يا با ألف نون ألف تا ألف يا ألف ثا ألف با سين ياسين سين turn of S با سين ياسين نون سين تاسين ثاسين ثاجيم تاحا. Next page. نون خا نون خا يا حا با جيم يا ميم با ميم نون ميم تا ميم ثا ميم با يا يا نون يا تا يا ثا يا نون با لام تا نون لام با يا لام يا تا لام ثا ثا لام
نون بانون بانون تا يانون يا تانون ثانون جيم حا خا حثا خابا جيم تا تحتا يا جيم با بخاتا تا ها باتا ياها تاها نون تا ها يا هابا باها ألف باها ميم دال ذال جيم دال خاذل را زا جيم را خازا را زا يارا تازا سين شين سين لام شين لام صاد ضاد طا ظا صاد با طابا ضاد ألف ظا ألف عين غين همزة عين زا غين را صاد عين ضاد غين با عين دال تا غين ذال همزة ألف همزة واو همزة يا فا قاف واو قاف واو فا واو فا قاف لام قاف فا لام يا فا ميم
لام ميم تا ميم تا ميم تا. Okay, today practice this 3 page lesson number 2 حروف مركبات. inshallah tomorrow next lesson حروف مقطعات inshallah. Okay, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Today lesson number 2 حروف مركبات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ألف لام ألف باء ألف لام ألف لام لام ألف لام حاء لام حاء لام ألف با لام با كاف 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 با كاف با كاف ألف كاف ألف با كاف تا تا كاف ثا با تا ثا نون يا با ألف نون ألف تا ألف يا ألف ثاء ألف با سين ياسين سين sound of S با سين ياسين نون سين تا سين ثا سين ثا جيم تا حا. Next page. نون خا نون خا يا حا با جيم يا ميم با ميم نون ميم تا ميم ثا ميم با يا يا نون يا تا يا ثا يا نون با لام تا نون لام با يا لام يا تا لام ثا ثا لام نون با نون با نون نون تا يا نون يا تا نون ثا ثا نون جيم حا خا حثا خابا جيم تا تا حاتا يا جيم با با خاتا تا ها
باتا ياها تاها نون تا ها ياها با باها ألف باها ميم دال ذال جيم دال خا ذال را زا جيم را خا زا را زا يا را تا زا سين شين سين لام شين لام صاد ضاد طا ظا صاد با طا با ضاد ألف ظا ألف عين غين همزة عين زا غين را صاد عين ضاد غين با عين دال تا غين دال همزة ألف همزة واو همزة يا فا قاف واو قاف واو فا واو فا قاف لام قاف فا لام يا فا ميم ميم حميم لاميم تاميم تاميم تا. Okay, today practice this 3-page lesson number 2. ألف لام ألف لام ألف با ألف لام ألف لام لام ألف لام حا لام حا لام ألف با لام با كاف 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 با كاف با كاف ألف كاف ألف با كاف تا تا كاف ثا با تا ثا نون يا با ألف نون ألف تا ألف يا ألف ثا ألف با سين ياسين سين sound of S با سين ياسين نون سين تا سين ثا سين ثا جيم تا حا. Next page. نون خا
نون خا يا حا با جيم يا ميم با ميم نون ميم تا ميم ثا ميم با يا يا نون يا تا يا ثا يا نون با لام تا نون لام با يا لام يا تا لام ثا لام نون با نون با نون نون تا يا نون يا تا نون ثا نون جيم حا خا حثا خابا جيم تا حاتا يا جيم با خاتا تا ها باتا يا ها تاها نون تا ها يا هابا با ها ألف با ها ميم دال ذال جيم دال خا ذال را زا جيم را خا زا را زا يا را تا زا سين شين سين لام شين لام صاد ضاد طا ظا صاد با طا با ضاد ألف ظا ألف عين غين همزة عين زا غين را صاد عين ضاد غين با عين دال تا غين دال همزة ألف همزة واو همزة يا فا قاف واو قاف واو فا واو فا قاف لام قاف فا لام يا فا ميم ميم حميم لاميم تاميم تاميم تا. Okay, today practice this 3-page lesson number 2 حروف مركبات. إن شاء الله tomorrow next lesson حروف مقطعات إن شاء الله. Okay, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.